السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو رقم 35 بارتي 35 من سلسلة شروحات المادة ديال ستاتستيك ديال السيمستر 1. في هذا الفيديو هذا إن شاء الله عامل لكم شرح لكم بارتي جديدة في الكور، هما لي مومون اي بارامتر دو فورم، الاسيمتري و ابلاتيسمون. هذا الابيزود الأول بالنسبة للشرح ديال هذه البارتي هذه في الكور. دونك إن شاء الله أول حاجة غنبداو بها هو نعرفوا شنو هما لي مومون وكيفاش كنحسبوا لي مومون. Donc, les moments, on appelle moment d'ordre R par rapport à une valeur A, la quantité. نتيقول لي مثلا نحسب لي le moment مثلا واحد l'ordre R par rapport à une valeur A، ou R ديما كتكون بوزيتيف، مي كيقول لك مثلا نحسب لي le moment بلوردر 1 par rapport مثلا على واحد لا فالور. المهم كيعطيك هاد لا فالور غادي. دونك مي كيعطينا هاد لا فالور لو مومون هكا كيتحسب M هو واحد على N la sommation du INI les fictifs fois XI ناقص A la valeur أس R. Donc pour le moment, كاين جوج أنواع ديال لي مومون. Il existe deux types de moments. كاين لي مومون non centrés. Les moments non centrés, on les appelle moments par rapport à l'origine. Moment d'ordre R par rapport à l'origine. C'est les moments d'ordre R par rapport à 0. Donc هاد A كتساوي صفر. يعني A كتساوي صفر. Donc ملي كيقول لك مثلا حسب لي مومون centré d'ordre R R واحد العدد موجب. Donc moment d'ordre R هو واحد على N la somme du INI fois XI هاد أس R. دونك هادي كتكون أس R. دونك هاد XI كيكون أس R. باغ اكزومبل قال لك حسب لي لو مومون نون سونتري دوردر زيرو، يعني واحد على N لا سوماسيون دو INI في XI أس زيرو. XI أس زيرو راه هو واحد، دونك غتخرج لي النتيجة واحد نيت. دونك راه ان هذا تخرج لي واحد. دونك هنايا النوع الثاني ديال لي مومون هو لو مومون سونطري. لي مومون سونطري هو اللي كنحتاجوهم في لاسيمتري والابلاتيسمون باش نحسبوهم. دونك لو مومون سونطري اون لي زابيل مومون بارابور ا لا مويان، يعني هاد ا راه هو اكس بار لا مويان اريتميتيك. دونك لو مومون سونطري دوردر ار ام دوردر ار هو واحد على ان لا سوماسيون دو ان اي فوا اكس اي ناقص اكس بار أس R، يعني أس داك لوردر اللي عطاونا. باغ اكزومبل قال لك حسب لي لو مومون سونطري دوردر 2، يعني ام لو جوج هو واحد على ان لا سوماسيون دو ان اي اكس اي ناقص اكس بار الكل أس 2. هذا شنو هي هذه؟ هذا راه هو لا فاريونس. دونك مفهوم؟ دابا غنخدموا واحد الابليكاسيون، واحد ليكزومبل باش تعرفوا كيفاش كنحسبوا هاد لي مومون هذا. دونك حنا عندنا ابليكاسيون، عندنا واحد جوج ثلاثه هذه كا ديسكريت، و لي زيفيكتيف 50 100 50 200. دونك لي كيستيون اللي غادي نخدمو هما غادي نحسبو اش؟ غنحسبو لي مومون. نبداو لي مومون نون سونطري. نبداو اول حاجه بلي مومون نون سونطري. مومون نون سونطري، لو مومون نون سونطري. بالنسبه لي مومون نون سونطري نبداو ديما كنرمزوهم بام صغيره. دونك ام لي زيرو. ام زيرو قلنا واحد على ان la sommation du INI fois XI ولكن أس صفر. XI أس صفر. شنو هو XI أس صفر؟ XI أس صفر هو واحد. XI أس صفر يعني غنجي للطابلو هاد لي XI هادو، يعني غندير طابلو نيت هداك الطابلو ديالنا نرسمو لكم باش تعرفوا كيفاش. دونك ها هو الطابلو. بحال اللي المولفين كنخدموا ديما، ممكن انك تخدموا كاع بلا طابلو. المهم انا نشرح لكم الطريقه سامبل باش تفهموا اكثر. دونك عندنا اكس اي، هنا عندنا ان اي. دونك القيم واحد جوج ثلاثة وهذا توتال. دونك القيم هنايا 50، هنا 100 وهنا 50 وهنا توتال 200. دونك غنشدو اكس اي أس صفر. ها هي نحسبوها اكس اي أس، واخا راه ديما واحد. واحد أس صفر هي واحد، جوج أس صفر هي واحد، ثلاثة أس صفر هي واحد. دونك شنو كنديرو؟ كنشدو هاد ان اي كنضربوها في اكس اي أس صفر. ها هي 50 في واحد هي 50، 100 في واحد هي 100،
50 هنا هي 50 توتال شحال هي 200. دونك اش كيساوي هذا هو لا صوم ديال هذا 200 على توتال 200 نيت. دونك كتساوي واحد. راه ديما لو مومون نون سونطري دوغدغ زيرو راه ديما كيساوي واحد. انا غير باش نبين لكم صافا. دابا غنشوفوا نحسبوا لو مومون نون سونطري دوغدغ 1. دوغدغ 1 شنو هو دوغدغ 1؟ وراه هو نفسه اكس بار. ديما هذا دوغدغ 1 هي واحد على ان لا سوماسيون دو ان اي فوا اكس اي اس واحد. اكس اس واحد هي اكس اي. دونك هذا اش كيساوي؟ هذا راه هو نفسه اكس بار. يعني اجي نحسبوا اكس بار. دونك باش نحسب اكس بار يعني كنشد ان اي كنضربها في اكس اي. دونك كنشدو ان اي كنضربوها في اكس اي. اكس بار موين اريتميتيك. دونك واحد في 50 هي 50، جوج في 100 هي 200، 3 في 50 هي 150. دونك التوتال ديال هذا هو 400. دونك اكس بار هو 400 ديال هاد لاصوم على التوتال ديال ان هو 200. دونك كيساوي جوج. باغ اكزومبل قالوا لي احسب لو مومون نون سونطري دوغدغ 2 واحد على ان لا سوماسيون دو ان اي فوا اكس اي، ولكن اكس اي او كاري. اكس اي او كاري. دونك شنو غندير؟ غنجي للطابلو، زيد الطابلو نحسب اكس اي او كاري. واحد اس 2 هي واحد، جوج اس 2 4، 3 اس 2 9. الا كان عندكم زلمه اخرين نجمو. دونك هادو كل واحد غنضربو دونك ان اي فوا اكس اي او كاري. ان اي فوا اكس اي او كاري. دونك غنضرب ان اي في هاد الاكس اي الكاري. واحد في 50 هي 50، 100 في 4 هي 400، 5 في 9 هي 450. الا جمعت لاصوم ديال هادو غتعطيني 900. عطينا 900. دونك هذا اش كيساوي؟ لاصوم ديال هادو 900 على توتال 200. دونك 900 مقسومة على 200 هي 4.5. دونك هذا هو لو مومون دوغدغ 2. لو مومون دوغدغ 3 لا ميم شوز. لو مومون دوغدغ 3 غديروا هنا اكس اي اس 3. يعني غتجي واحد الخانه ديري اكس اي اس 3 وتشدوا هذا كل واحد ديري ليه اس 3 وتضربهم في ان اي وتجمعوا لا سوماسيون ديالهم وتقسموا على التوتال. دوغدغ 4 لا ميم شوز اكسيتيرا. دابا نشوفوا اللي مهم عندنا هو المومون سونطري. لو مومون سونطري اللي مهم عندنا هو هذوك لو مومون سونطري هما اللي كنحتاجو. هاد ام ولا كنرمزوا لهم بواحد الرمزه كنرمزوا لهم مي، اما كنرمزوا لهم بام كبيره ولا كنرمزوا لهم مي. من الاحسن ان نستعملوا كلمه ديال مي. هذا الرمز ديال مي. المهم اللي بغيتو ام ولا مي اللي بحال. دونك نبداو بالاول. قلنا هذا دوغدغ ار اش كيساوي؟ هو واحد على ان لا سوماسيون دي ان اي في اكس اي ناقص اكس بار. اكس بار راه حسبناه اس ار. داك دوغدغ اللي عطاني مثلا كيقول لي حسب لي لو مومون سونطري دوغدغ زيرو. دوغدغ زيرو يعني واحد على ان لا سوماسيون دو ان اي فوا اكس اي ناقص اكس بار الكل اس ار. دونك الكل اس زيرو عفوا لان خدامين بزيرو. هذا اس زيرو شنو هو؟ هذا اس زيرو راه هو واحد. اس زيرو راه هو واحد. وواحد في ان اي يعني راه مش شوز. غنشد هاد المهم هذا راه واحد. يعني كل واحد غنبقى نضربو في ان اي. يعني 50 في واحد زائد 100 في واحد زائد 50 في واحد مقسومه المجموع ديالهم هو 200 مقسوم على 200. ديما لو مومون سونطري سوا مومون نون سونطري دوغدغ زيرو ولا مومون سونطري دوغدغ زيرو راه كيساوي واحد. بحال مومون سونطري دوغدغ مومون نون سونطري دوغدغ زيرو راه كيساوي واحد، او مومون سونطري دوغدغ زيرو راه كيساوي واحد. دابا نحسبوا لو مومون سونطري دوغدغ 1. واحد على ان لا سوماسيون دي ان اي فوا اكس اي ناقص اكس بار
اكس بار اس واحد. اس واحد هذا يجينا حسبناه غنلقاو كيساوي زيرو. جينا حسبناه غنلقاو كيساوي زيرو. يعني نجي نحسبو ها هو اكس بار ديجا حسبناه، غنشدو كل واحد من هادو اكس اي نقسموه من اكس بار. ها هو دونك اكس اي ناقص اكس بار. واحد ناقص جوج ناقص واحد، جوج ناقص زوج زيرو، ثلاثة ناقص واحد ناقص جوج، اكس بار لقينا جوج. دونك كنقص كل اكس اي من اكس بار. واحد ناقص جوج ناقص واحد زيرو. دونك عفوا هنايا عاد خرج لينا هنا واحد. دونك هادو غنضربهم في ان اي. الا ضربتهم في ان اي دونك 50 في ناقص واحد هي 50 هي ناقص 50. دونك ان اي كنضربها في اكس اي ناقص اكس بار. 100 في صفر هي صفر، و50 في واحد 50 ناقص 50 زائد 50 هي زيرو، و زيرو مقسوم على التوتال راه هي زيرو. راه ديما هادي كتخرج لنا زيرو. ديما لو مومون سونطري دوغدغ زيرو كيخرج ليا زيرو واحد، او مومون سونطري دوغدغ ان كيخرج ليا زيرو. مفهوم؟ دابا حسبو مومون سونطري دوغدغ دو. دوغدغ دو هو واحد على ان لا سوماسيون دو ان اي في اكس اي ناقص اكس بار او كاري. هذا راه هو لا فاريونس دو اكس. لا فار دو اكس راه هو لا فاريونس دو اكس. هاد لو مومون سونطري دوغدغ دو هو لا فاريونس دو اكس. يعني باش نحسب هذا، المهم نمسح هادشي راه ديجا حسبتو، بقى ليا الخانه فين. المهم باش نحسبو شنو غنحتاج؟ بحال كنحسب لا فاريونس غنديرو اكس اي ناقص اكس بار الكل اس اثنان. نحسبهم اكس اي ناقص واحد ناقص جوج الكل اس اثنان هي ناقص واحد. واحد اس اثنان هي واحد. جوج ناقص جوج الكل اس اثنان هي زيرو. ثلاثة ناقص جوج هي واحد، و اثنان هي واحد. دونك هادشي اللي كيخرج ليا غندير ان اي نضربو في اكس اي ناقص اكس بار الكل اس اثنان. حسبهم دونك 50 في واحد هي 50، 100 في صفر هي صفر، 50 في واحد هي 50. دونك كيساوي 100. دونك 50 زائد 50 100. دونك هذا هو الصوم ديالهم، يعني 100 مقسومة على 200 دونك كتساوي 0.5. لو مومون سونطري دو دوغ 3 هو واحد على ان لا سوماسيون دو ان اي فوا اكس اي ناقص اكس بار، ولكن الكل اس 3 لا ميم شوز. هاجو هنا ندير واحد الخانه نديروها فيها اكس اي ناقص اكس بار اس 3، كل واحد دير اس 3. من بعد كديروا ان اي فوا اكس اي، داكشي اللي كيتجمع لكم كتقسموا على التوتال اس دوغ 4 لا ميم شوز. واحد على ان لا سوماسيون دو ان اي فوا اكس اي ناقص اكس بار الكل اس 4 لا ميم شوز. بحال هكا الطريقه 5 اكسيتيرا. دونك هكا كنحسبوا لي مومون. نتمنى انكم فهمتوا هاد ليكسبليكاسيون هادي. ان شاء الله غنزيد لكم الابيزود 2 باش نشوفوا كيفاش كنحسبوا لا سيميتري، نشوفوا الكوفيسيون ديال السيميتري، كيفاش كنحدوا لي سيميتري سور لا ميثود دو يول فيشر وبيرسون، وغنشوفوا لو كوفيسيون دابلاتيسمون. كان معكم الاستاذ كريم كونيونست، والى اللقاء في فرصه قادمه باذن الله تعالى.